سيدي ما مسألة سيدي خلوا لي أخلاق سيدي وعلى أساسها في بديتي بإذن الله سيناكي أو سياق لو شاكر خوش الأستاذ أنا في الدماء شيء أسأل فيه بإذن الله تعالى إذا بدأت في الأرض أسأل في أكثر من بيتي وايد ولا سكن زلمة كمان ولا لو شاف القرآن بيجي شوف يا ناس ارجعوا إلى كتاب الله وسنة هسه بدي ما يحكي هسه إن شاء الله شو اسمه؟ ناوي فيها حكي شندري اسمعي ما صار بس برنتو كميشة في القرآن يقول لا بس ما يحكي بيتي هسه بإذن الله بس رؤيا الشريعة القرآن كلمة تسمع تلفون بيجي شنو؟ لو تقول شيء ما بتسمعوا ليه؟ وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا هيدا ابن كرام جمالي لا إله إلا الله لا إله إلا الله يلا ما يسلك يلا ابن كرام لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله الخوشة يلا خش يديك وبكو دي اول كان في سليماني انت زور بري ذكرت زور ذكرت انا دكتور تبي كما استاذ تشارك دكتور تاع خوش بي انا والله سبيها مبيه بس ناوتيا شو اسمه صدقني تيجي فرشاكي لسه باذن اخوان سالت ما مسألة مسؤولية. أنا شاكر أنا هم تنيمة. لازم يكون في عمر فرشاكي شيء لكن مسؤول عن مخاصيكم. بس حاجة في مكان. وإذا مرضت فهو يشفين وإذا مرضت فهو يشفين. وننزل من القرآن ما هو الشفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين. لكن ما استطعم جمالي لا إله إلا الله. محمد الله أكبر. ماسكه بأرجي لك إلى جزء بعد لا تسوق ما بس بعد الأشياء أوزن أزوركم على الجنوب ما صار بس لا إله إلا الله لا بين زوجكم صلواتك جدا ليش؟ لا اله الا الله لا اله الا الله محمد رسول الله لا تفكر يا رجل سمي بكم أوزنا زي قرآن إذا ما تريد فيكم ما خوش إنسان دمنا تضيفين أو ما زي قرآن وما نسمع صوت ساي خديتي حتى ما زي سنان كلاس هذا المجلس قاعدين يفعل يسمع كلمة بما يستقبل زادته لا يجعلنا طعامنا عمرك لا تجعل لا بيبان تخشي لكن شو بدي لا بيبان ما تخشي تسمع ولا سالم لا والله حتى ما تشتكي الفلوس السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا وفي أخرج ما يحكي اليوم 31 7 2016 هسه باذن الله تعالى طيب انا ما اعرف الشفاء باذن الله تعالى انا كل الناس يرجع الى كتاب الله وسنه النبي صلى الله عليه وسلم هسه نتكلم ويا اخويا باللغه الكرديه المباركه ما يعيش ابد نهائي هذا بنتنا هسه شو اسمه استاذ؟ او بس خاطر بوي هنا ولا هي سناك ابد السلام عليكم سيدنا نبي تفسير نبي سيدنا نبي فكي كذا حكي متقاوم مدير مدير اول شيء ابد عرفتنا ما ليش عرفتني يقول ابد ما يعيش هسه يتمشى نبي تفسير خلكي كيري السلام عليكم عبد صوتنا نستفيق عليكم شكرا عبد صوتني ايه خبركم شوف ما يعيش هسه بإذن الله بسم الله الرحمن الرحيم سيدات والأولاد عبد نبي لك شو اسمه نابتك يا خلكي كيري عبد وصافنينا وننزل من القرآن ما هو الشفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا كسلا بإذن الله تعالى افتح فمك وهذا اسم دوري الخطة بالكواب افتح فمك بإذن الله تعالى احكي بإذن الله تعالى احكي بإذن الله تعالى يا الله يا الله يا الله خش فيه من ديخو بكو يا الله يا ربي سيدا بقرا او دعاءك قبلي وانا نادي باسم رب العالمين وانا اونيا نقرا اونيا يلا خش فيه ديخو بكو دي استنى يا الله يا الله يا الله ديخو شويه بدي بركه دي خذ الاسلام يا الله دي زوبا دي خش فيه من كده شيء رساله دي يا الله
ايش ما جعلك كبير وتشيبيو بس صبر هذه ياخذ بكل لساني بسم الله الرحمن يا الله يا الله يا الله ياخذ منك بسم الله الرحمن الرحيم قل اوحي الي انه سمع نفر من الجن فقالوا انا سمعنا قرانا عجبا يهدي الى الرشد فامنا به ولن نشرك بربنا احدا وانه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبه ولا ولدا مش من لك قريب لك قبلك دعاء مهم يا الله يا الله نادي شو نادي اشتغل معي اللهم صل على محمد ديك قبلك بس بآيات القرآن يجيب التاخينك ديك قبلك بيجي يا الله يلا بس راجع صوتك كمل لي اللهم صل على سيدنا محمد ديك قبلك بسم الله نتيجة لك قريب خذ اشرب وتقول يلا ما تكيلك يا زين خرجوا يلا ما بس استغفر الله من رب العالمين استغفر الله بوقا من ابو هم قوي شوف هذا رب العالمين شفا لك قريب لك قريب خش انسان سيد كان ام عزيز القران يقول له ليه تعال سام شاكر اللهم صل على محمد ليه باخر ايماني قريب اخذ من عزيز القران اخذ شيء من تقول لي خذ قبل لا اله الا الله محمد رسول الله لا اله الا الله محمد رسول الله بنيت خوشة ابدا اخاف انا ما ابو ناقي تشهد انك خذ منك شاجي ده ولا فرد بلا خذ كاجي خوش يستان او شاجي با ايماني باخذ ولا اشهد ما مسجل شيء والله ده هذه الأساس معني بس ما مسا أول شيء تكتب شيء جالي تقول نور روجر زماني كبيرة باخذ لسه طبيعة نايشة هذه السلام عليكم أول أهم بس سينا دكتور شاكر ليش هذا لا دكتور السري مو دكتور السري فاضي باخذ دكتور شاكر نايشة أبا صوتيا أختي اليوم 15/3/2017 أختي دكتورة بالمستشفى معي في هسه إن شاء الله دكتور نايشة دكتور عزيز أبا صوتيا هسه كشام لي من سمانو في غاشة خوالي جان شمزان أختي دكتورة بالمستشفى معي إذا صار 9 أيام ردوها فيهم طبيبة بالمستشفى هسه إشارة بدنا اليوم 15/3/2017 شمزان أكثر زي بقى جبان هسه دكتورة صوتيا أبا لا أمتي جزر استاذ ان شاء الله يا رب اخويا ما نسلوك لك لا بنايك بدك شايف يا اخويا ما نسلوك عليك لو شويه لك اخويا شويه الله اكبر سبحان ربنا على وبحمده سبحان ربنا على وبحمده سبح القدوس رب الملائكه ورسول الوجه الذي خلق وشق وصر بحوله وقوته وتبارك الله احسن الخالقين الله اكبر دكتور جماهير ما قلت هذا استاذ قلت لي دكتور كان بعد تيرا دام دكتور جاب سين كان قرآن سنجويا بخوشي دكتور خستخاني دكتور شيخ هم في عباد وستار دكتور كان زول تمشى قرآن سنجويا تمشى بسم الله ناو تيا فكرت شو ده هيك عيب الدنيا زل لا شدني عيب الدنيا هيك عيب الدنيا بس زمان جيلا فعسيس خستخاني قرآن درمان قاري صاريا إيش عيمش كده نيت نازاني أبى تسريس دكتور خان يا ربي خذنا عزيز دكتور عزيز استاكت سوي بإنجليزي سيف قربان اخويا عشان نزار اخويا انا تاني تبغى اخويا مسلم اخويا دكتور جيتاني بعد الشيخ ملاك بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن اجمل جمالك يا بسم أعوذ بالله من الشيطان عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم 7 شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا بسم الله لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانا دكتورة خالد دفشة من أمري يا الله الله أكبر الله أكبر دكتور جان ما قلت داش يقير خوشيان قربان دكتور جان السلام عليكم قرباني بمبششاني ناوتيا عزيز البنجليزي خسبك برينو خوش إذا داكي خوشيان يلا بهم صلاة إلى سفي غمي صادق صلي على سيدنا دكتور جان بس يا كتر جامعتي قربان باك شو تصويرك على خوشيان أول خلفي سليماني زور بري ذكرت دكتور خوشا دكتور جان خوشا دكتور جان البنجليزي خسبك خذ صورة كيش أم خلفي خسبك آيات طبينا بي طبيكي جوري عن مسكيا
Thank you very much. You know very good? Yeah. Yeah, thank you very much. I can't speak. Yeah. I was speechless Yes. for 9 days. Thank you very much. Bu hamu jiham sarkar shwetu bu hamu jiham bala deto. To ksheki Slimani. Bu man shala sallam na kalai sab ne char zakira hadu lama khidmat ka. Thank you very much. I'm student of medical. I'm student. Yeah, of thank you very much. medical, Yeah. Bas zank to de bas Dr. Khan. Now I'm fine. I couldn't speak for 9 days, but now I can speak. دكتور يقول يعني كنت ما اتكلم الان الحين اتكلم اليوم 17 على 15/3/2017 now very very good الاسلام زور باشم yes بس صوت ده بس Quran. yes القران شفاء Islam, yeah. oh ده الاسلام قران شفاء بلا I believe it. thank you very much I'm Muslim. oh ده مسلمان And Quran is it's a religion for all humanity, not just for Islam. الله اكبر وش الاسلام سباسي دكتور خان لكن كبنجي بهم جاي مساكن القران شفاء ما شفت بس ما قليل يا الله 1 2 قل الله هذه صلي على النبي اللهم صل على محمد كيف كان جاي ماما؟ من الطفولة ما يسمعوا معك شو اسمها؟ عشان يسمع ان شاء الله اورو يسلمي هالشي ما زالوا زوجة كاملة رجالية هسه ان شاء الله بيجي وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين القرآن معجزة يجعل يختار الله سنة الأديان والعالم حسب الجامعة تقول ما يسمع أخراج وأكبر شخصية بإذن الله جاء الفرد يا الله يا الله شاف يا الله يا أيها قد جاءكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين أو بتبي هالشيء وزعلوا قبل ذكر لنا حساب يزني إخوان سنة ترى شوف هسه تبي بإذن الله تعالى ارجعوا يا العالم القرآن وهذا القرآن معجزاني ما شيعات خوش يستاهل شفاء بس خويا من الزيمة خلقت شان ورينا قربان ورينا هسه بنتنا لما داري كملا استاذ شاكر بجوك معجزة القرآن أنا معجزة مني القرآن معجزة لا تقول الشيخ علي عنده كرامات أنا ما عندي كرامات الكرامات القرآن هو معجزة القرآن هو الدستور لكل العالم بسم الله الرحمن الرحيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون وإذا مرضت فهو يشفين وإذا مرضت فهو يشفين وإذا مرضت فهو يشفين يا رب انت الشافي انت العظيم انت الجبار انت المتكبر انت السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر يا رب ايش بنتنا شو اسمها؟ السليم يا ان شاء الله انزل لي بسم الله الرحمن الرحيم يا الله اسمع لي الله اكبر علي صوتك قل يا الله 1 2 3 ماما بابا يلا يا جماعه كلنا خلينا نصلي على النبي اللهم صل على سيدنا محمد قل 1 2 شو اسمك؟ الله اكبر الله معزين القران فيروز وصلى الله على سيدنا ما مضبوط راسه والله اكبر الله الله ارجعوا يا العالم الى القران والسنه وصلى الله عليك سويتي السلام عليكم ورحمه الله قل الله 1 2 والسلام عليكم ورحمه الله اول مره حضرتك ما يحكي وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة يا رب إخوان الشرعية يا ناس يكون شرع الله ما يشفينا من الطفولة ما يحكي يا الله أنت الشافي وأنا السبب قل الله هذه صلي على النبي اللهم صل على محمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر قل الله الله اسمع اي والله السلام لانك جاي لانك جاي صراحه دي يومها ورثه بارك الله فرحان ما عرفت كان ما يحكي والله اول مره الله اكبر اللهم صل على سيدنا كتاب الله اللهم صل وسلم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته